بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله الحمد لله الله أكبر إنك ذو الطول العظيم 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العلي العظيم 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 ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب ابن لي عندك بيتا في الجنة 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. والرحمن الرحيم، والرحمن الرحيم، هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم، هو الملك القدوس، هو الملك القدوس، هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا واحد يا أحد يا صمد، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان. إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إنك أنت العزيز الكريم، إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم. إنك على صراط مستقيم، إنك على صراط مستقيم. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مونسي في وحدتي، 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 يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا رحمن الدنيا والآخرة،
يا ذا الملك والملكوت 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم وأنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم وأنت الله لا إله إلا أنت الواحد القهار وأنت الله لا إله إلا أنت الملك الجبار وأنت الله لا إله إلا أنت الرحيم الغفار وأنت الله لا إله إلا أنت الشديد المحال وأنت الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال وأنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير وأنت الله لا إله إلا أنت المنيع القدير وأنت الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور وأنت الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد وأنت الله لا إله إلا أنت الغني الحميد وأنت الله لا إله إلا أنت الغفور الودود وأنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان وأنت الله لا إله إلا أنت الحليم الديان وأنت الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد وأنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد وأنت الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد وأنت الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن وأنت الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت
الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا باري البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله الحمد لله الله أكبر إنك ذو الطول العظيم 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العلي العظيم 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 ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب ابن لي عندك بيتا في الجنة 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. والرحمن الرحيم والرحمن الرحيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو الملك القدوس هو الملك القدوس هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة، يا واحد يا أحد يا صمد، يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان. إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم. إنك أنت العزيز الكريم إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم. إنك على صراط مستقيم إنك على صراط مستقيم. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق المقلين يا رازق المقلين يا رازق المقلين. يا رحمن الدنيا والآخرة يا راحم المساكين يا راحم المساكين. يا رحمن الدنيا والآخرة يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي. يا رحمن الدنيا والآخرة يا مونسي في وحدتي يا مونسي في وحدتي يا مونسي في وحدتي. يا مونسي في وحدتي يا مونسي في وحدتي. يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت. يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن الدنيا والآخرة يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير. يا رحمن الدنيا والآخرة
يا ذا الملك والملكوت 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر